لك سر عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله، هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله، قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما حاك بهذا أن يكبر قدرك عند الله، قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما حاك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.